كما أرسلنا بكم رسولا منكم يتلو عليكم وياتين يزكيكم ويعلم الكتاب والحكمة ويعلموكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني واذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يكتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولا نبلعناكم أنكم بشيء من الخ والجوع ونكس من الاموال والانفس والانفس والسمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبة قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة واولئك هم المهتدون ان السفا والمروه من شعائر الله فمن هج البيت وَ تمار فلا جناها عليه اي التوافة. به مَوْمَنْتَ تتواحيرا فإن الله شكير عليم إن الذين يكتبون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يَلْعَنُهُمُ الله وَيَلْعَنُهُمُ اللاعنون إلا الذين تبوا وأصلحوا وبينوا فأولئك وأتوب عليهم وأن التواب الرحيم